اي لبسه غتلبسو غادي يكون جدل. الناس كيهضروا، كيكومونتيو، والغريب في الامر هو les gens اللي كتبوا لي في الخاص، ملي كندخل كنلقاهم من 2018 كيكتبوا لي، وشي حاجة اللي هي عاديه. شوفي، الفنان متعرض للانتقادات سواء البناء او الغير البناء، وانا كنحترم راي الجمهور في الاول وفي الاخر. وفي الاخر انا لبست غير كسوه اللي جات مواتيه مع الجسم ديالي، و peut-être it was little bit over، ولكن كنعتقد اننا هنا في مهرجان للسينما ماشي في، ما نهضرش، كنت غنقول واحد الكلمة بلاش. ça n'a rien à voir avec جورجينا. جورجينا she's a beautiful woman، بنت زوينة وانا بنت زوينة بطريقتي. les formes هادوك شي حاجة اللي كتكون، mais انا كنعتقد ان الناس هضروا بزاف على le look اكثر ما حيت c'est normal، زعما العقول الفارغة هادشي اللي كتقابل. وفي نفس الوقت انا هنا باش نشوف الافلام وباش نتلاقى بالمنتجين والمخرجين. شكرا لكم.